ها سيجو، اما جيت فطرت ويانا. هذا منو قاعد وياكم على السفرة؟ خالك خطيه جا اليوم تفطر عندنا. ايش قد عديم ذوق. ليش؟ جاب على الفطور. لا يسمعك طرقاعيك ان شاء الله، لا يسمعك. إيه، ما يروح لبيتهم. شو تريد مني؟ إيش عندي أنا ترى اليوم؟ والله البس عبايتي واروح وياه، ما عندي مانع. عبايتك معلقتها على المسمار. فطر الرجال وخلص، جاي يحلي. جاي يحلي. فتح الثلاجة لقى نوتيليلا مش شو اسمها، جاي ياكل. نوتيلا ما تفتحها واكلها. هي كان دار رجال صابه، شو وده شو دلع عليه؟ شافها بالثلاجه. ليش؟ لا تدعي على كان الرجال. يحكي بيه، ذكر بيه، كوني كتلة كوني يا. كتلة. شو ودع عن نوتيلا كون اذا قطم؟ يا. شو ودع عن نوتيلا؟ بس يسمعك الرجال. شو ودع؟ خليه يسمع. شو ودع عن ولك نوتيلا؟ لقاها بالثلاجه، قال هاي شنو؟ قلت كان له وين يلقاها؟ نوتيليلا. بال counter غير نوتيلا بالثلاجه. سالني ايه، وطيتها لي. طيتيها لي؟ ايه. كنت تطيه جفن. شنو جفن؟ لا جفن عرب. إيه، شو ودع؟ شو ودع؟ شو ودع عن نوتيلا؟ انا طيتها لي، طيب فتح انت الثلاجة هون شافها. كريمة بالمولد كريمة. لا هو قال خوي كون شنو يا هاي؟ رب هسه كون لا يطيح تدعي. وكون ماكو انسولين. شو ودع؟ معزقل. شو ودع عن نوتيلا؟ انا طيتها له، قال هاي شنو؟ قلت له نوتيليلا. ايوه طبعا، وين يعرفها؟ وقاضيها خبز ويقلب فوقها شكر ويقرط. هسه شو تريد؟ حاله حاله. شو تريد؟ شو هالدرقاعة؟ شو هالدح؟ ولك لا دهر تدعي. صابه، دهر ولك صابه. لا تدعي. انا كنت جاي اتخيل شلون جاي اكل. شو ودها؟ انا طيتها له، كيف؟ طيتيها له، ان شاء الله بس لا تدعي. ان شاء الله. بس. يلا اطلع من بيتنا.